السلام عليكم المشاهدين، الاخوان الحرفيين، الاصدقاء. كنتمنى تشاهدوا هذا الفيديو ويلقاكم في صحة جيدة وفي احسن الاحوال. في هذا الفيديو غادي نكشف لكم عن الاسرار ديال ال finition plâtre placo. الا بغيتو ال finition plâtre placo ما يتشققش، ما يوقعوش فيه عيوب واحد السنوات من بعد ما تساليو العمل. ما يفوتنيش، بغيت نقدم الشكر الخاص المشاهدين بداو كيتيقوا فينا، كيشاهدوا الفيديوهات ديالنا، كيحفزوني. كنتمنى نكون على حسن الظن ديالكم. كذلك بغيت نشكر الاصدقاء ديالي اللي كانوا معايا في مجال finition، مجال صباغة bâtiment. شحال هادي ما بقيت شفت معاهم، غير التواصل في الهاتف، ولكن كيشوفوا الفيديوهات ديالي، كيشجعوني، كيحفزوني. كنقدم لهم شكر خاص. كذلك العائلة تما بداو كيشوفوا، ناس من العائلة فيهم نساء ورجال، بداو كيشوفوا الفيديوهات ديالي في ستوريات كيشوفوهم. كنتمنى يدخلوا للقناة في اليوتيوب ويشاركوا في القناة ويشجعونا باللايكات ديالهم. كذلك انستغرام، فيسبوك، تيك توك، راه كنحط لكم الروابط كلها في ستوريات. وشجعوا هذه القناه، الاخوان، الاخوات، شجعوا هذه القناه، راه ماشي قناة تعليميه، ماشي كتقدم واحد المحتوى تافه ولا محتوى مضر ولا، يعني كتقدم واحد المحتوى مفيد ويمكن لك تفرج فيه حتى الوليدات ديالك، حتى الزوجة ديالك، انت والزوج ديالك، يعني العائلة كلكم تفرجوا فيه وتستافدوا، ومستقبليا تبغوا تصلحوا المنازل ديالكم وتعرفوا شنو ديروا، تعرفوا شنو خصكم ديروا. مازال غنجيب لكم فيديوهات ديال صباغه bâtiment ان شاء الله يكونوا مفيدين، ونجيب لكم حتى فيديوهات ديال plâtre placo، كيفية تركيب plâtre placo من البداية حتى النهاية. وفي الجزء الثاني غادي نجيب لكم نكمل لكم الشرح ديال هاد finition plâtre placo. ندخلوا للشرح. يعني شنو هما يعني شمن شريط خصك تخدم به ما يكونش عندك واحد التشققات، يكون العمل ناجح. عندنا شريط شبكي وعندنا شريط ورقي، شكون غادي نفضلو نخدمو به؟ نعطيكم واحد نشارك معكم يعني واحد الشرح من خلال التجربة ديالي اللي مده واحد 18 سنة في هذا المجال. بالنسبة للشريط الشبكي باقي جديد، ما الحريفيه يعني اللي باقيين جداد ما عندهمش عليه واحد الخبرة كبيره، هو جا من وراء الشريط الورقي. هو بالنسبة يعني ايجابيات ديالو سهل، مصنوع من واحد يعني مصنوع من واحد الزجاج، هو وراء شبكي، شريط شبكي مصنوع من الزجاج. وبالنسبة للطريقة ديال التركيب ديالو كتكون سهله. الاكثرية كيخدموا به الناس مبتدئين، يعني عكس الشريط الورقي خصك يكون عندك واحد الاحترافيه، واحد التجربة كبيره، واحد التقنيات باش كتخدم به. هادشي علاش انه يعني المبتدئين كيفضلوا يخدموا بشريط شبكي عكس الشريط الورقي. الايجابيات ديالو هو داير بحال papier collant، سهل انك تركبه في الفواصيل، كيلصق، ومن بعد كتركب واحد المسافة كترجع تفينيها ب l'enduit بكل سهوله. لكن السلبيات ديالو هو انك ممنوع عليك تخدم فيه في الزاويات الداخلية، حيث ما كيتتناش، عكس الشريط الورقي فيه واحد التنيه في الوسط كيتنى بواحد السهوله، كيستقم لك مع الزاويه، عكس الشريط الشبكي ممنوع عليك انك تخدم به في الزاويه، خصك يكون في جانب معك شريط ورقي الا بغيتي تخدم بالشريط الشبكي. كذلك الفواصيل الا كان فيهم واحد التفاوت ما كيصبرش معك واحد المدة طويله. وحتى هنا الاخوان عيسى لي فيديو.